بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لوليه والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، موضوعنا في حلقة اليوم الإيمان بالرسل. في هذه الحلقة سنتكلم عن الإيمان بالرسل. الرسل هم أولئك الذين أمرهم الله تعالى بإيصال رسالته إلى الناس، وهم مبعوثون لهديتهم وتبليغهم أمر الله. وقال الله تعالى: رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. وفضل الله بعض الرسل على بعض، وقال تعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. الرسل عليهم أسماء ويحتلون مناصب رفيعة في قلوب المؤمنين. إن شاء الله العزيز في الحلقة القادمة سنتكلم عن الإيمان باليوم الآخر وما يحتمله من الإيمان بالحساب والجزاء.